السلام عليكم الخوت والخواتات، فيديو جديد ولي réactيو على مجموعة ديال الفيديوهات وعلاش المغرب ولاو كيهتموا به، يعني الناس يعني من اوروبا كوار سكور ولاو كيهتموا المغرب اكثر. وهادشي اللي غادي تشوفوا معنا من الفيديو، بغيتكمش يعني تزابي بقاو من الاول حتى لاخر الفيديو. المهم غادي نهضروا على واحد القضية اللي دابا دايرة ضجه في المغرب، هي ديال القضية ديال بنكيران اللي وصف ضربه بواحد الكلام اللي ما نقدرش انا نقولوا. شوف، حنا القضية اللي تهمنا هي القضية المغربية، القضية المغربية هي الاولى، هذا القضية ديال فلسطين. حنا اللي كيهمنا دابا هي قضية ديال بلادنا، شي من تقاد الامور ديالنا في بلادنا، حيت كاينين شي وحدين باغيين يتربصوا لينا ما صابوا كيفاش يفتكوا هذا المغرب. نتمنى رئيس الحكومة السابق اللي هو السيد بنكيران، راه هذا الشعب هذا هو اللي كان صوت عليه، وهذا الشعب هذا هو اللي وصلك داك المنصب باش تنوض تنعت فيه واحد الهضرة بزاف. راه ما نبغيوهاش لك بنكيران. الاخر الله يهديك، ما غادي نديمو لك حنا، ما غاديش يدومو لك هذوك دول برا، ولا هذا جاي من تركيا، ولا هذا جاي من فلسطين، ولا هذا جاي من بوليخاري، ولا راه ما غادي يديمو لك غير غريبي تحت الرعاية الله الوطن الملك. اول قضية اللي كتهمنا حنا هي القضية ديال بلادنا، هادشي اللي كيهمنا حنا. ماشي لكم خوتي وخواتات، بقاو من الاول حتى الاخر. Bibi, welcome to Morocco. This is Africa. Habibi, welcome to Morocco. This is Africa. اللي ما بغاناش عينو كنا نديرو يا المغرب كاع رجانا كنا نديرو، اللي ما بغاناش عينو كنا نديرو يا المغرب كاع رجانا كنا نديرو. ايوا يا فيصل يا فؤاد كابريولي. جيت ندير l'essence، جيت مروكي اللي يخدم مروكي. مرحبا بك مدام، اللي او يضحك معايا. شوفوا سبحان الله، شوفوا مرحبا بك، كاش ما بغيتي نتاعها، مبروك عواشرك، مبروك عليك رمضان. ماشي دابز معاهم، ما نقدرش والله ما نقدر. هادو ندابزو معاهم يا جماعة، والله ما نقدروا والله. ساعات هكا نهضروا هضره ربي يغفر لنا، والله ربي يغفر لنا فيهم. Se sei marocchina e vivi in Italia o vivi in Marocco e parli italiano, guarda questo video fino alla fine. La mia azienda italiana con la quale collaboro sta ufficialmente aprendo il suo mercato in Marocco, a Casablanca, e stiamo ricercando incaricate che collaboreranno con noi dal Marocco. Ti offriamo un lavoro che si adatta comodamente alle tue esigenze, che puoi fare in qualsiasi posto e in qualsiasi momento della giornata. Ti basta avere un cellulare e un collegamento ad internet. Avrai aperto un e-commerce completamente gratuito e avrai formazione gratuita. È una grandissima opportunità perché sarai una tra le prime a sponsorizzare i nostri prodotti in Marocco. Quindi, se sei interessata, scrivi nei commenti Marocco e io vengo subito in chat a darti tutte le informazioni. خاصني نقولكم حاجة واحدة، مفضلة حاجة ديالي هي المغرب وصافي. انتوما احسن حاجة في المغرب هي نتوما. صراحة نتوما ظريفين بزاف. كاينين شي دولات، ماشي دولات، دولة، ولكن بزاف اللي كاينة الشمس، الجو مزيان والماكلة بنينة، ولكن مثلا في الامارات هما ماشي شي حاجة، هما ما كيهضروش معايا، ما كيهضروش مع ناس من برا الدولة ديالهم. باش كاينين ناس من اوروبا، من امريكا، كتقولوا مرحبا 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 كل شي. داكشي علاش نتوما واعرين، نتوما كتعاونوني باش نكون مزيانة وحسن من مريض ديالي. ايوا عندي صحاب بزاف، وسمحوا لي بغيت نقول بزاف حوايج، ولكن مازال ما عنديش كلمات كافي بالدارجة باش نقولهم. شوفوا المغرب تبارك الله، regardez le stade. محمد رسول الله، يا الأذان. تبارك الله المغرب غادي قدام. Le grand stade de foot. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Un pays qui respecte vos valeurs, qui explose, cartonne. اللهم بارك، ما شاء الله، تبارك الله. C'est le Maroc. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نعمة، اللهم لك الحمد d'être au Maroc.